رمضاني ب5 دقايق بس. بقالب الكيك حطيت blueberry وتوت وفراولة. رح احتاج لكريم كراميل وبسكويت. رح اعمل الكريم كراميل مثل ما هم كاتبين بالعلبة. حطيت لتر حليب مع علبتين كريم كراميل. انا كتير بحب الكريم كراميل برمضان لانه بعد الافطار بيكون جعبنا شي بارد. بحط بسكويت الشاي فوق الفراولة وال blueberry والتوت بهالطريقة، وبرجع بحط الكريم كراميل اللي عملناه بعد ما يدفى شوي، وبدخلها على الثلاجة لساعتين، وهيك بعد ما تطلع بقلبها وهاي شكلها. برجع بحط عليها الكراميل وبقطعها، وشوفوا شكلها من جوا كيف كتير طيبة، كأنها تشيز كيك بس على كراميل. كتير رح تحبوها، واحلى شيء انها سهلة كتير، ما بتاخد وقت ابدا، تحضيرها 5 دقايق وساعتين بالثلاجة. فيكم تحضروها قبل ساعة من الافطار، وبعد ما تخلصوا افطار فيكم تاكلوها، كتير طيبة.